خياتي مساء الخير. جيت نتقاسم معاكم واش خدمت هادي صافي قريب عام. هيا قلت اليوم ندير فيديو، شاك فوا نقول غدوة غدوة، معاهم قريب رمضان عندي دي فيديو واحد اخرين. شوفوا خياتي، هذا شريته 60 يورو وعاودته وحدي خياتي، صبغته وعاودته وحدي. فوالا جوست تشيلو البابي هذاك تفروطيوه مليح 2-3 فوا. هيا وتشيلو الصبيغه بيضه، ماشي هذيك لا بومب سا مارش با. فوالا شوفوا كيف خرج خياتي، خرج شباب. فوالا زوقتو خياتي شويه هادو النوشات هادو. فوالا شوفوا لي بي تاوعو شحال شابين. فوالا راني صورتو كيفاش كان وكيفاش كانوا وكيفاش افون كيفاش كانوا، هذوك تشوفوهم ان شاء الله في لي فوتو. طابلا وسيتي لا ميم شوز. شوفوا خياتي كيما بيفي هذا ما صبغتوش من الفوق، خليته باسكو عجبتني فوالا البوا ديالو عجبني، مازال برك باش نفيرنيه، لازم نلقى الفيرني فريمون ترونسبارون. فوالا خياتي قلت لكم الطابله لا ميم شوز تاني. شوفوا حوست حتى لقيتهم لو ميم ستيل، ميم بالكراسه في لي بييتو. شوفوا لازم تلقاو لو ميم ستيل. شوفوا خياتي هنا راكم تشوفوا لي بي، يبان سي لا ميم شوز في الطابله. شوفوا خياتي، شوفوا هنا وفي لي بي تاني وفي لي شاز لا ميم شوز. راكم تشوفوا لا ميم شوز. لازم تحوسوا حتى تلقاو لي ميم موديل. سي ان بو لون، انا قعدت واحد 3 موا ولا 4 موا باش لقيتهم. لقيت هادو كيف في البون كوان. حوسوا في البون كوان حتى خياتي تسيبوهم. ديما لي شات شريتهم جوبونس 40 اورو لي 3 باردون لي 4 شاز. فوالا وقلت لكم هنا صبغتو بالبيج مي ما خرجتش بيج، خرجت ان بو روزي، بيج روزي، مي سي جولي ça me dérange pas. Voilà. ايه لا تاب شريتها 40 اورو، مي ما شاء الله سوليد باش نقول لكم حاجه شابه بزاف. ان شاء الله نتوما تاني خياتي تشرو وتعاودوهم، وخدمه سهله. وشنو لازم يكون عندكم كاميم لا باسيونس، وحده اللي تحب تخدم. فوالا خياتي، فوالا كيفاش داير من بعيد. راني دايره فوق التلفزيون. فوالا الطابله خياتي راكم تشوفوها وين راهي. فوالا جيت نتقاسم معاكم هاد الزربيه شريتها ان شاء الله. فوالا شريتها خياتي اليوم من المرشي. شحال شابه، جي با اشتي شير. شوفوا عندها هذه باش ما تزلقش. فوالا خياتي لا كولور عجبتني بزاف. يا خياتي جيت نوري لكم واش شريت ان شاء الله الكنابي ديالي، باسكو ما لقيتش كنابي اللي يعجبني وما حبيتش نشري كنابي بالزربه. الوغ لقيت لا سوليسيون واحده اخرى نغلفو وخلاص. هادو شريتهم خياتي من اكسيون، هادو شريت 3 من اكسيون. شوفوا شحال شابين دي كاري. فوالا عندي واحد اخرين تاني نخلطهم معاهم هم بيج بلون بيج. فوالا خياتي شريت 3، سي با لابين نجيبهم في 3. وشريت هذا وخياتي هذا التيسو. شوفوا قطيفه اون بيج مارون. شوفوا شحال شباب هذا. قلت
هذا قلت نديرو نغلف به الفوتاي ديالي خياتي، بون كنابي ماشي فوتاي، كنابي. فوالا شوفوا كيفاش داير قطيفه، شريتها اليوم وما جيت نلقى هاد لا كولور ديفيسيلمون. شريتو 2 € 50 لو متر، خلاه لي 2 € 50. مي شباب تاع الشورى تاع قطيفه شابه، لا كولور شحال شابه. قلت فوالا بور لو مومون ما نزربش حتى يحلونا ايكيا، جو ندي بان 2 3 موا حتى نربي فرج ان شاء الله، خير من نخلي هكاك. مع رمضان جام بيان حاجه نبدلو شويه. فوالا وجيت باش نقول لكم شريت هادو من اكسيون خياتي، درب الاول ما عجبونيش، ومن بعد قلت انورو شحال شابين، نديرو فيهم بورت بوجي ولا نديرو فيهم المغارف غوز لداخل، غوز كلير. انورو عجبوني، شريتهم خياتي. وشريت هادو نديرو فيهم لي فري. با جو سي با بور مي بون، قلت معليش جوست بور ديكور. هادو صافي لونطون انا نشوفهم، مي كنت ما عندي حاجه فيهم، مي سي با غراف جوست بور ديكور. زيدو شريت 3، ما لقيت غير 3 اندوري والاخرين نوار. هادو الاخرانيين اللي فضلوا اللي قعدوا. وجيت تاني خياتي نتقاسم معاكم حاجه. شوفوا هذاك راكم تشفاو، هذه شريتها 15 €. والبارح رحت المغازان صدقوني لقيتها 45 €. علاش؟ جوست على هاد الدوغي خياتي وعلى هاد الدوغي. الوغ كي جيت خرجتها في البالكون وخدمتها، ايبا ولات تشبه تاع 45 € بريسك اون فادير 49 €. فوالا ولات تشبه لها. شوفوا خياتي شحال شابه. هادو ان شاء الله باذن الله ندير فيها نخليها سبيسيالمون للتمر في العيد، باردون في رمضان. فوالا شفتوا خياتي شحال شابه، ولات تهبل. فوالا صبغتها بالدوغي، درت لها شويه منا وشويه غا من تحتها، خدتها خياتي هكذا. فوالا وان شاء الله واش شريت عجبكم، ان شاء الله حتى نتوما خياتي يفرج عليكم ربي وتشروا ان شاء الله، يفرحكم ان شاء الله. سلام خياتي، على بروشين ان شاء الله فيديو، وديروا لي لايك ودعموني خياتي ان شاء الله باذن الله. هاي السلام عليكم خياتي، اونبار. وي خياتي انا درت هذا الفيديو جوست باش نشجعكم ان شاء الله، نتوما تاني كديروا حاجه قديمه وتعاودوها ان شاء الله. باسي لافير، غير شويه باسيونس هذا ما كان. وكما قلت لكم هنايا ça coûte vraiment cher. Et c'est pas solide du tout parce que j'ai passé par là, شريت plusieurs fois et ça va pas. J'ai décidé après قلت معليش نشري. شفت في السيت تيوبز امريكان كانت تدير فيها، قلت انا بوركوا با انا تاني نشري ونعاودهم. وكما كان الحال كما قلت لكم 3 موا ولا 4 موا وانا نحوس باش يجوني كاع ان انصومبل يتشابه. وتحوسوا خياتي اي اون فات ما لحقتش، ما جانيش مي با 200 €. اي ما شاء الله واحد 250 باردون اورو اون تو اونتر لا بينتور اي تو. مي فريمون راني فرحانه بيه، خدت حاجه مليحه سوليد. اي فوالا ويانا بارتو، وين كاين مبل سوليد هكا. فوالا انا مش برك نشجعكم ان شاء الله نتوما تاني ديروا لا ميم شوز. فوالا يا خياتي، بسلامه.